مورا هاد الحكاية ما راحش كامل تزيد تفتح الباب تاع الدار. هاد الحكاية خوتي صرات في خنشله، وين انتشرت اخبار تقول بلي كاينه وحده راهي تسرق الديور خوتي، بصح ماشي بالطرق المعتادة، السطو بالسلاح ولا تسرق الديور باستعمال عفايس واحد اخرين. هذه تستعمل السحر والطلاسم خوتي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المهم يقول بلي هاد المراة تجي تطبطب في الباب خوتي وتطلب، تقول لك راني جيعانه ومحتاجة، وتبدا تبكي وتقول لكم اعطوني الماكلة وحق باش نفطر ولا نتغدى. هي في عمرها 40 سنة خوتي، بصح الشكل تاعها تاع وحده عجوزه. انت هي تغيظك تفتح لها الباب باش تمد لها الماكلة، اي ما على باليش كيفاش تصرا، تستعمل السحر وترقدك خوتي ولا تدوخك، والعباد اللي معاك في الدار كامل يرقدوا ويدوخوا، وكي تفطن ما تلقى والو، تلقاها فتحت الخزانة، سرقت الذهب الدراهم، سرقت شحال من دار خوتي. وانتشروا الاخبار تاعها بزاف وبداو الشكاوي عليها، وكي حكموها الجدرميه وراحوا دخلوا للدار ديالها تشوكاو خوتي، لقاو كامل انواع السحر داخل الدار ديالها، ولقاو الدراهم والذهب، تحسب مليارديره خوتي. بصح انا هاد الحكاية مدخلتش كامل في راسي، نتوما واش رايكم؟